ارفع ايدك. ولك جا غير حاطين التبق بقفاي، ولك كان المتهم لو هنا المتهم. اخ يا ابويا، ابويا اولادي، الحذر الحذر، ما اوصيكم، ترى ابوكم ما قدم الى هذا البيت الاكشر الا وحلت به كارثة كارثة كارثة. ابويا بس انا تفشخت مرتين. لا تخافون وانا وياكم. شب ولك؟ انا شنو شغلي؟ ششون؟ أبويا. يلا دق الباب. ما اقدر ابويا. عليش بويا؟ ابويا تاتا ما تدري رجلي توجعني. وسخونه مال حصونه. اي والله. وانا عليش ما دق الباب؟ ولك شغال انا الامر والعريف الاقدم والاصخم ووازع الواجبات عليكم. شنشون؟ ها ابويا. دقه. ابويا دقه لو دقتين. والغسل الهل كشره. دقه. يا واد عم مدير، شوف ياهو بالباب. اوقف مدير، اول صيح من هو؟ من هو؟ عريف شلتاغ واولاده الاشاوس. يا برا شرك. شا هو هذا ما جاز من سوالفه. اقول لكم انا موش خايف، لكن اظن هاي جاية علي. يما جاته ما تقول ليش مسوي؟ شغل هد على كشخيل، شوف هذا التشعب اللي وين راح يوصلنا. لا يلا يلا قوم بدير، افتح الباب وشوفه شو يريد. خويا بدير اعذرني، انا رجلي شوية خدرت، شاقمت وياك من عبن انا ما تجعبن مثل الليل. اطقه بشيله من يفتح الباب. ابويا من غير شيلات ولا تبلينا، انا يوميا جايب لكم ذخيرة وعتاد من العينة. ها شو تريدون؟ بويا كضيتك، اشد بينك؟ ولك هذا موش هو يا رضوان، موش هو. شو؟ شنو هذا وليده شنو؟ ولك هذا اخوه بداير القير مسلح. يلا بدير صيح لنا الاكبر منك نحكي ويا، احنا ما نحكي ويا زعاطيط. جا انا شنو جاهل؟ لا تهذروا ولك، ميل منا صيح لنا الاكبر منك. يلا ميل ايش؟ ميل. انا اكبر الموجودين. انت اكبر الموجودين؟ إيه؟ شا اصغرهم شنو قمله؟ اخي لدينا امر الغبض على المدعو هلال العذيب لتهدهده على المدعو كشخيل المحاسن. اهليل ما موجود، ويلا تفضلوا. شب ولك جيبوا وراي. يلا ابويا يلا جيبوا هذا جرو لوطيوطه. ابويا شنو لوطيوطه؟ بني هاي لوطيوطه تكثر في السهل الجنوبي. كظزي كظزي كظ لا يمرص. يلا ابويا حيطة وحذر، اريد كم تاخذون خوش. وانتم هاي طلعونا هليل اليوم اذبكم كلكم بالتوغيب على بكره ابيكم. خايب من خفت هالشوفه وولد هم شفتك ذاك انت ولا تغير، الظل ولك انت لا عندك لا حمية ولا غيره ولا حياء. حضوري اختي رجاء انت مرة اجنبية تنحي. اجل كم؟ هيا مش عرست ببغداد؟ لا شو رديت؟ رديت وقعدت لك على الحرثه وموقفه على قلبك، واليوم الا طيح حظك وحظ اولادك اثنيناتهم. ها ابويا نرمي؟ والغسل النوم حطها بشلاوي، هذه ايش قصة المرة وصدت عليها. هاي بنت شد؟ ها ابويا انمي ايش ترمي ابو كراعين؟ خايب نسيت يوم تصخمت وتلطمت هنا يا ملطوم؟ ابويا انا اروح للنقطة خاف يحتاجوني. اثبت ولك شاف ساحة المعركة والوغوغه وتريد تنسحب؟ شا غير عدمك؟ شلتاخ ما تقلش عندك جاي وش رايد؟ اختي صوينية ثواب لهلك هاي المرة الغريبة كتريها عنا، لكي انه انا جاي الغي الغبض على المدعو هلال، لكي انه هاد على المدعو كشخيل ال محيسن وعلي امر الغاء الغبض. وابو شاكر يعرف بالسالفة؟ اختي صوينية اولا عغيد ابو شاكر هسه ببغداد وانا هنا بمكان الكل بالكل. جا ما ننطه ليل الا يجي ابو شاكر. بويا بوياي ابويا بوياي ابويا تعالوا للعدالة. خب شوف هذا ابو العدالة خايب هسه كون من جل عمه وحش زردومك وزردوم اولادك اثنيناتهم. ابويا اظن شرطي اول ضمد يحتاج. اثبت ولك ولا تخوفك هاي البغداديه. خايب انا اتشرف ونكون من اهل بغداد، الا شوف خايب انا كوتاويه حياويه، واليوم اقطعك انت واولادك ذولا الاثنين تقطع واذبكم طعم للواويه. اسمعوا لك اسمعوا لكم. الواحد ما يصير اثنين بالغير. الواحد ما يصير اثنين بالغير. اي ولا عنده حكي العزال. ولا عنده حكي العزال بالغير. وحق اللي يسرون. وحق اللي يسرون الشام بالغير. وحق اللي يسرون الشام بالغير. بعد للصبر ما لي قابلية. ها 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 ها. خبروه النوب ما حد منهم رد سالم. خبروه النوب ما حد منهم رد سالم. مو تنكر علينا وروح ابوي لا ما مسلح هذا خليها تلعب لعب. انت ولك ابوي انا عن النسوان ما اشيل ايدي. انا عن النسوان ما اشيل ايدي. يا ابوي انسحاب والكم انسحاب لنا عودة عليكم على العلوي. ام ذاك عافية يا اخويا جلتهم جولة مو طبيعية. عافية يا ابني بعد. التحية دايما. انت بطل. شاعقة جبل.